Bonjour, je suis Yusra avec vous. Les compléments circonstanciels, c'est une notion très importante. Le complément circonstanciel est un mot ou un groupe de mots qui complètent la phrase en précisant les circonstances dans lesquelles se déroule l'action exprimée par le verbe. Ce peut être un lieu, un temps, une manière, l'accompagnement, la cause, le but, le moyen, etc. En arabe يعني لو كومبليمون سيركونستانسيال هو واحد الكلمه او المجموعه من الكلمات اللي كيكملوا لي المعنى ديال الجمله. يعني الجمله كتكون صحيحه بلا بهم، نقدروا نحذفوهم، كذلك نقدروا اننا نغيروا لهم المكان والجمله ما كتبدلش المعنى ديالها، ولكن كنعطيو واحد المعلومه اضافيه لديك الجمله وكنزيدوا اننا نغنيوها بافكار جديده، سواء كنعطيو واحد المعلومات اضافيه على المهم ديك الفعل اللي داروا الفاعل، فوقاش داروا لو طون، فين داروا لو ليو، الطريقه باش دار داك الفعل، لا مانيير، مع من لاكومبانيومون، علاش، سبب، سي لا كوز، الهدف ديال من داك الفعل، لو بوت، لو موين، etc. Il y a beaucoup de compléments circonstanciels. Donc هاد les compléments هذا ils sont supprimables et déplaçables. نقدروا نحيدهم كذلك اننا نبدلهم بلاصتهم. عطيتكم des exemples هنا. Il est venu mardi dernier. Donc il est venu جا معنى صحيح ديال الجمله، ولكن الا قلت mardi dernier حددت بالضبط فوقاش جا، دونك عطيت لو طون هنايا. دونك هذا سي ان كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. quand il est venu ولا il est venu quand فوقاش جا. دونك ملي كنقول كون وكنلقى mardi كنلقى الجواب ديال كون، دونك هذا سي ان كومبليمون دو ليو دو طون باردون. il est venu chez moi جا مثلا عندي. il est venu où فين جا. chez moi. دونك هذا سي ان كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. سيتادير شنو الكومبليمون؟ يعني نقدر نحذفو والجمله كتبقى صحيحه. il est venu دونك صحيحه، مي الا زدتو كنكون انني زدت معلومات اضافيه اكثر. il est venu rapidement بسرعه، جا بسرعه. دونك comment il est venu؟ il est venu rapidement. كيفاش جا بسرعه. دونك سي لا مانيير. دونك il est venu en voiture جا بالطوموبيل. comment il est venu؟ il est venu en voiture. دونك هذه complément circonstanciel de moyen. دونك هنا لاحظتوا معايا مانيير والموين كيتسولوا بنفس السؤال. comment il est venu هنا قلنا rapidement، و comment il est venu قلنا هنايا en voiture. دونك كيفاش انا غادي نفرق بيناتهم؟ لا مانيير هي الطريقه باش جا، فهمتوا؟ دونك هذه كتعطيني واحد فكره مجرده، شي حاجه جا بسرعه. واش بسرعه كنشوفوها بعينينا؟ لا، كنفكروا يعني كنفهموها بالدماغ ديالنا. دونك شي حاجه كتفهم بالدماغ، شوز ابستريت، شي حاجه مجرده، دونك هذيك كنسميوها لا مانيير. مي الا كانت مثلا قلتي كومون ولقيتي الجواب شي حاجه ملموسه، اون فواتور، باغ بيي، دونك ديك الساعه شي حاجه ملموسه كتقدر تشوفها بعينيك، دونك ديك الساعتين سي الموين. هذا هو الفرق بين الموين والمانيير. il est venu avec sa sœur. il est venu avec qui؟ جا مع اختو. il est donc il est venu قلت لكم صحيحه، ولكن الا قلت avec sa sœur، donc avec qui؟ avec sa sœur. donc c'est un complément circonstanciel d'accompagnement. il est venu pour m'aider à faire mes devoirs. جا باش يعاونني نخدم الامتحانات ديالي. دونك شفتوا هنا pour ملي تلقاو في الجواب في الجمله كاينه pour شي حاجه، دونك هذا لو بوت كومبليمون سيركونستانسيال دو بوت. وخاص السؤال هو بوركوا، وانتم عارفين ان بوركوا كنسولوها في لاكوز، ولكن كنسولوها حتى في البوت. غير الفرق بين لاكوز و لو بوت، بوركوا ديال لو بوت كتكون مفرقه، كتكون بور بوحديتها وكديروه كتكون واحد المساحه وعاد كتكتبوا كوا بور كوا. مي في لاكوز كتكون بوركوا ملاصقه. السؤال ديال بوركوا ديال لو بوت كتكون مفرقه، والسؤال ديال بوركوا ديال لاكوز كتكون ملاصقه. دونك il est venu parce qu'il avait des choses à me dire. جا باش يقول لي شي حاجه، دونك عنده شي حوايج يقولهم لي. دونك pourquoi parce qu'il ها علاش. دونك عطيت السبب علاش جا. دونك هذا كنسميوه لا كوز. ملي كتشوفوا في الجواب parce que، دونك سي لا كوز، هذاك هو السبب. داكور. Alors les compléments circonstanciels شنو هو الدور ديالهم؟ الدور ديالهم لو rôle c'est indiqué dans
quelle circonstance se déroule l'action كيعطيوني في اي حيثيات وقع الفعل ديك الفعل فوقاش فين علاش شنو هو الهدف باي طريقه دونك هادو هما الحيثيات اللي وقع فيهم الفعل اذا ما تقالوش ما كيتبدلش المعنى ديال الجمله ولكن الا تقالوا في الجمله كيغنيوها il enrichissent plus la phrase de plus d'accord donc par exemple à quel moment c'est le temps en quel lieu c'est le lieu de quelle manière c'est la manière dans quel but c'est le but pour quelle cause c'est la cause avec quoi ou avec qui avec quoi ou au moyen de quoi c'est le moyen avec qui c'est l'accompagnement donc كل سؤال من هادو كيجاوب على un complément circonstanciel من هادو اللي عندكم هنايا عطيتكم هنا des exemples غادي نخدموهم مجموعين par exemple عندنا le complément de temps répond à la question donc انا ملي نبغي مثلا نعرف هذاك واش لو طون ولا لا كنقول كون ولا لقيت الجواب صحيح لقيت تمايا الجواب ديال كون دونك هذاك هو le complément circonstanciel de temps d'accord donc par exemple عطيتكم exemple elle prend le train ce soir شوفي الا قلت انا elle prend le train خدات التران صحيح المعنى ديال الجمله ولكن الا قلت ce soir هاد العشيه عطيت اكدت فوقاش بالضبط دونك il prend le train quand فوقاش ce soir جاوب هو ce soir دونك هاد ce soir هو le complément circonstanciel de temps d'accord ce soir هو le complément circonstanciel de temps وكما قلت لكم انه يقدر يتحيد في مره وما كيتبدلش المعنى ماشي بحال complément d'objet direct ou indirect ما يمكنش تحيدوه نهائيا من الجمله دابا نعطيكم واحد المثال وغتفهموا اكثر 2 phrase 2 le complément de lieu répond ديال المكان على شنو هو السؤال اللي كنطرح باش نعرف ان هذاك سي ان complément de lieu ولا لا كنقول où فين où alors par exemple هنا il mange à la cantine il mange où فين كياكل à la cantine d'accord donc à la cantine répond على le lieu كتعطيني واحد المكان Troisième phrase, le complément de manière répond à la question comment ou là de quelle manière. بأي طريقة دار بهذيك الفعل. Par exemple, elle alla à l'école en courant. مشى للمدرسة كيجري. Comment elle alla à l'école? Comment elle alla à l'école? De quelle manière elle alla à l'école? كيفاش مشى للمدرسة؟ Elle alla à l'école en courant مشى كيجري. Donc إذا هاد en courant c'est le complément circonstanciel de manière donc en courant ماشي الموين ديال المانيير ملي كتكون شي حاجه مجرده ما ملموساش الجري واش شي حاجه من يعني ديك الفكره مثلا شي واحد جا قال لي راه مشى كيجري دونك انا واش شفتو دونك داكشي انا فكرت فيه ابستري اذا هذا سي مانيير ماشي وسيله اللي هي ملموسه وي هنا كنسولو بكومون 4. Le complément circonstanciel de but répond à la question dans quel but. Le but مثلا كنسول dans quel but ou là pourquoi en vue de quoi pour ou quoi ما كيكونوش ملاصقين. Par exemple هنا il partit tôt مشى بكري علاش مشى بكري دونك شنو هو الهدف اللي خلاه يمشي بكري دونك ملي قلت انا علاش هنا راه ما كاينش جواب باسكو لا كاين هنا عندي الجواب ديال بوغ الهدف ديالو اللي خلاه يمشي بكري بوغ اريفي لو بروميير باش يوصل هو الاول دونك لو بوت ديالو باش يمشي بكري هو بوغ اريفي لو بروميير داكوغ دونك دائما في لو بوت واخا كنسول بوركوا راه ماشي بحال لا كوز بوركوا كتكون ملاصقه ديال لا كوز وكذلك في بوركوا ديال لا كوز ملي كنجاوبو كنقولوا باسكو ها علاش مي بوركوا ديال بوت الهدف اللي خلاه يمشي مثلا بكري سي بور اريفي لو بروميير كتلقاو في الجواب بور afin de ولا afin que en vue de d'accord هنا كذلك 5 le complément de cause répond à la question تاع pourquoi شوف هنا pourquoi كما قلت لكم ديال لو بيت كتكون فرقه pourquoi ديال لا كوز كتكون ملاصقه pour quelle raison لا كوز شنو هو السبب اللي خلاه يدير ديك الفعل ماشي شنو هو الهدف اللي خلاه يدير الفعل الهدف بوحديته والسبب بوحديته الهدف كتلقاو الجواب بور في الجمله
السبب كتلقاو اون جينيرال باسكو ا كوز دو. فهمتوا؟ دونك انا عطيتكم هنايا واحد الجمله. une mère est capable de sacrifier par amour. الام قادره انها تضحي قادره انها تضحي. علاش؟ بسبتاش؟ شنو هو السبب اللي كيخلي ان الام تضحي؟ هو الحب ديالها. سي لامور باغ امور. سي سون امور ا سا فامي. يعني لامور ديالها للاطفال ديالها والعائله ديالها بصفه عامه. pour quelle cause؟ شنو هو لا كوز qui pousse la mère qui fait la mère est capable de sacrifier؟ شنو هي لا كوز اللي كتخلي la mère انها تضحي؟ c'est par amour. c'est un complément circonstanciel de cause. Le complément d'abord circonstanciel de moyen ديال الوسيله répond à la question au moyen de quoi ولا comment. الا لاحظتوا الموين والمانيير بحال هنا المانيير كومون وهنا الموين كومون. غير المانيير طريقه كتكون شي حاجه اللي هي مجرده ماشي ملموسه، والموين وسيله كتكون شي حاجه ملموسه. بحال دابا مثلا je me rends au travail en bus. رجعت للخدمه بايش؟ بالبوس. بايش؟ شي حاجه ملموسه بالبوس. comment je me rends au travail؟ je me rends au travail en bus. donc le bus هنا en bus هو le complément circonstanciel ديال الموين. au moyen de quoi؟ donc السؤال هو au moyen de quoi je me rends au travail؟ بأي وسيلة رجعت للخدمة؟ en bus. en bus واش شي حاجة ملموسة؟ وي concret. donc هذيك الموين. وإلا كانت إلا قلت كومون ما لقيت شي حاجة ملموسة، لقيت شي حاجة يعني فكرية مجردة، دونك هذيك كنسميوها المانيير. attention. دونك درت لكم هنا attention شنو خصكم تردوا البال. ne confondre pas entre ces compléments circonstanciels de circonstances. ما تخلطوش ما بين هاد لي كومبليمون او بين كومبليمون دوبجي ديريكت. انا نعطيكم واحد المثال وغادي غتلاحظوا ان واحد التشابه كبير ولكن كاين واحد الفرق بسيط بيناتهم. exemple il aime les jours fériés et se repose les jours fériés. هذا اللي بالحمر كومبليمون دوبجي ديريكت، وهذا لي جور فيريي اللي هنا كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. علاش؟ شوفوا معايا. il aime الا قلت il aime تحب ماذا؟ هذا بالعربيه. لا نردها لكم بالفرنسي. il aime quoi؟ اش كتبغي؟ il aime quoi؟ il aime les jours fériés. donc ملي تقولوا quoi وتلقاو الجواب في الجمله، هذاك سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. عقلوا عليه مزيان. il aime quoi؟ il aime les jours fériés. ما هنا مثلا الجمله الثانيه شوفوا معايا. il se repose كترتاح. الجمله مكموله، ماشي بحال في الاول قلت il aime تحب اسكت، ولا قلت تحب ماذا، ما مكمولاش الجمله. فهمتوا؟ اذا محتاجه واحد الكومبليمون دوبجي يكملها دوبجي ديريكت. الفيرب aimer c'est un verbe transitif. il se repose ترتاحوا. il se repose كترتاح. صافي المعنى واضح. ولكن قلت انا il se repose les jours fériés كترتاح في لي جور فيريي. هنا عطيت الزمان فوقاش كترتاح، ماشي عطيت ماشي بحال هنايا. دونك هاد لي جور فيريي هنا جات المعنى ديالها كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. دونك اصلا باش تفهموا هذاك شنو هو، طرحوا السؤال. دائما طرحوا السؤال. الاسئله اللي خصكم تطرحوهم راني كتبتهم لكم هنايا كلهم، كل سؤال عنده واحد الجواب ديالو وعنده واحد اللي كيكملوا. دابا مثلا الا بغيت انا كومبليمون دوبجي ديريكت نعرف واش كاين ولا ما كاينش، كنقول كوا. كومبليمون دوبجي انديريكت كنقول دو كوا ولا دو كي. ولي كومبليمون سيركونستانسيال كلهم انا عطيتكم الاسئله ديالهم اللي كتطرحوا باش انكم تعرفوهم. alors نكملوا. كاين d'autres compléments circonstanciels قبل شنو قلت لكم؟ de manière de moyen d'accompagnement. عطيتكم ديال de temps de lieu de but de cause. alors ما كاينش غير هادو، كاينين بزاف. كاين دي سو كومبليمون سيركونستانسيال. بحال مثلا عطيتكم واحد المثال هنا لو كومبليمون سيركونستانسيال ديال لو بري ديال الثمن.
لو كومبليمون سيركونستانسيال ديال الثمن مثلا ملي كتسول كتقول كيل سوم بشحال وكتلقى داك الجواب ديال بشحال دونك هذاك هو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو بري. دونك هو ليكزامبل جي بايي ما موتو 1000 اورو خلصت على الموتور جي بايي ما موتو صافي خلصت على الموتور دونك هذه صحيح. مي الا قلت جي بايي ما موتو 1000 اورو دونك حددت بالضبط شحال خلصت يعني عطيت معلومه اضافيه. اذا هذا هو الكومبليمون سيركونستانسيال اون جينيرال سواء درتي سواء ما درتيش ما كيتبدلش المعنى ديال الجمله ولكن ملي كنضيفوه كيعطي كيزيد معلومات اضافيه. دونك شحال خلصت يعني كيل سوم جي بايي شحال الفلوس اللي خلصت سور ما موتو جي بايي ما موتو 1000 اورو خلصت 1000 اورو. دونك 1000 اورو سي لو كومبليمون سيركونستانسيال دو بري ديال الثمن. وما كاينش غير ديال لو بري كاينين بزاف هما. الوغ كيل سوم دونك ملي كتسول كتقول كيل سوم كتلقى الجواب شنو هو الثمن دونك ولا كومبيان كتكون هذاك هو الكومبليمون سيركونستانسيال دو بري. اللي خصكم تزيدوا في بالكم كذلك لي كومبليمون سيركونستانسيال الا شفتوا معايا كلهم يقدر يكون قبل منهم اون بريبوزيسيون. هنا ما كاينش عندي بريبوزيسيون بحال دابا هنا اون بوس كومبليمون سيركونستانسيال مسبوق بواحد لا بريبوزيسيون حرف جر en courant en courant pour c'est كذلك pour arriver le premier دائما كيكون مسبوق بواحد البريبوزيسيون او يقدر ما يكونش مسبوق حتى بشي بريبوزيسيون. دونك اون جينيرال لي كومبليمون سيركونستانسيال كيكون قبل منهم واحد لا بريبوزيسيون pour en deux en général avec ولي كومبليمون سيركونستانسيال كذلك ما عمركم تلقاو فيهم شي فيرب كونجوغي ما عمركم تلقاو في الكومبليمون سيركونستانسيال ان فيرب كونجوغي. دونك هذا سي با ان فيرب كونجوغي اون كورون باغ اكزومبل هنايا شنو اخر باغ امور اون بوس يعني واخا تلقاو جمله طويله في سي ان كومبليمون سيركونستانسيال ولكن ما يكونش فيها ان فيرب. كاين دوطخ كومبليمون سيركونستانسيال قلت لكم قبيله كاين لو بري كاين لا ماتيير لاكومبانيومون لا كومباريزون. مثلا ديال لا ماتيير ملي كنبغي نسول مثلا على شي ماتيير اون كوا اي فابريكي مثلا اون كوا اي فابريكي سيت تابل مناش مصنوعه هاد لا تابل اولا اون كوا اي فابريكي سو ستيلو اي فابريكي اون بلاستيك سيت تابل اي فابريكي اون بوا لو كوليي اي فابريكي اون نور مصنوع بالذهب. دونك ملي كنقول اون كوا وكنلقى الجواب في هذيك اللحظه ديك الساعتين راه ملي كنهضر على لو كومبليمون سيركونستانسيال دو ماتيير. d'accompagnement avec qui لا avec quoi avec qui مع من j'y vais مشيت صحيحه لان ذهبت لكن قلت j'y vais avec ma copine مشيت مع صاحبتي دونك مع من مشيت مع صاحبتي donc avec ma copine c'est le complément circonstanciel d'accompagnement. Aussi on a le complément circonstanciel de comparaison comme quoi comme qui مثلا ملي كنبغي نقارن ما بين جوج ديال الحوايج فهمتوا. دونك مثلا هنايا عطيتكم مثال il aime le fromage كيبغي الفرomage المعنى صحيح في الجمله ولكن الا قلت il aime le fromage comme sa mère بحال مو دونك هنا كوم كي بحال من كيبغي الفرomage comme sa mère دونك عطيت معلومه اضافيه. دونك الا خليته بلا هاد كوم سا مير راه المعنى صح وإلا زدتو راني عطيت معلومه اضافيه على هاد الجمله كوم سا مير وديك كوم سا مير سي لو كومبليمون سيركونستانسيال دو كومباريزون ديال المقارنه. اللي بغيت نضيف لكم هنا pour trouver le complément circonstanciel de lieu il faut poser la question où باش تلقاو الكومبليمون سيركونستانسيال دو ليو خصكم تطرحوا السؤال ديال او الا لقيتوا الجواب دونك هذاك هو لو ليو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. كون pour لو طون دونك مثلا كنقول كو اذا الا لقيت الجواب في الجمله دونك هذاك هو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. كومون لو موين او كومون لا مانيير دونك هذا المشكل فيهم بجوج بحال كنسولو مي
كومون ديال المانيير ديال المويان كتكون شي حاجه ملموسه، وكومون ديال المانيير كتكون شي حاجه مجرده ابستري. داكوغ. pour questionner sur le but كنقولوا pourquoi pour quel but. شنو هو لو but quel est le but اللي دار علاش دار داك الفعل pour شي حاجه. دونك هذا هو لو but. مثلا السبب pourquoi علاش درتي، شنو هو السبب اللي خلاك quelle est la raison de faire cette action. شنو هو السبب اللي خلاك دير داك الفعل. c'est parce que la cause. la comparaison comme qui ou la comme quoi. اللي عطيتكم هنا il aime le fromage comme sa mère. donc هنا c'est la comparaison. la matière en quoi قلت لكم راني شرحت لكم مثلا en quoi il est fabriqué cette table. il est fabriqué en bois. l'accompagnement avec qui مع من avec qui tu avec qui المهم مع من مشيتي مثلا avec qui tu prépares tes devoirs avec ma copine. مع من كتوجد الامتحانات ديالك مع صاحبتك مثلا. donc avec donc هذاك le complément circonstanciel d'accompagnement. alors نعطيكم الفرق دابا ما بين le moyen و la manière. شوفوا معايا le complément circonstanciel de moyen كيعطيني une information concrète. الوسيله كتعطيني واحد الجمله واحد المعلومه اللي هي ملموسه و utiliser. مثلا j'y vais en bus. جيت بالبيس. j'y vais comment كيفاش جيت بالبيس. en bus كنشوفوا البيس شي حاجه ملموسه. دونك هذيك سي لو موين. الموين شي حاجه ملموسه اصلا. je la jette par la fenêtre. رميتها من السرجم. je la jette comment كيفاش رميتها par la fenêtre حاجه ملموسه كنشوفها. j'ouvre la voiture. حليت الباب. comment j'ouvre la voiture كيفاش حليت الباب avec ma clé حليتها بالساروت. دونك انا عطيت الوسيله لو موين. دابا نشوفوا لو كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير كيفاش في شكل. واخا السؤال بحال ولكن الجواب ماشي بحال. la manière donne une information de la façon abstraite de faire l'action. كيفاش دار الفعل ماشي باياش دار الفعل ماشي الموين اللي دار به الفعل ولكن كيفاش دار الفعل. داكوغ. بحال مثلا il ouvre violemment la fenêtre. الا قلت il ouvre la fenêtre حل السرجم المعنى صحيح. لكن الا قلت il ouvre violemment la fenêtre حل السرجم بالعنف. اذا comment il ouvre la fenêtre كيفاش حل السرجم violemment بعنف. donc violemment c'est un complément circonstanciel de manière. و violemment بالعنف. واش حنا ديك العنف واش كيبان لنا كنشوفوه ما كيبانش ولكن عارفين شنو هو العنف في دماغنا. دونك هذيك سي اون ايدي ابستريت. هو الفرق بين لا مانيير و لو موين. الموين سي هو الوسيله شي حاجه ملموسه. مي لا مانيير شي حاجه هي الطريقه شي حاجه مجرده. مثلا جي في فيت جيت بسرعه. كومون جي في كيفاش جيت فيت. دونك فيت هو الكومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير. دونك كومون سي فيت. فيت واش كنشوفوه فيت ما كنشوفوش ككلمه يعني كشي حاجه ملموسه ولكن فكره انني جيت بسرعه. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا وكنتمنى انكم تشجعوا القناه ديالي بارطاجيوها مع الناس اللي كتعرفوا وحاولوا انكم تعموا الفائده للناس كلهم ان شاء الله. قلت لكم انا هاد السيمانه ولا السيمانه الجايه خصكم كنتمنى انها توصل 1000 ابوني باش نخدم معكم الجهوي ان شاء الله اللي وعدتكم به جهوي ديال التاسع. وكذلك راني كنوجد لكم واحد هيستوار بوليسيير اون نوفيل بوليسيير باش نخدمها معكم في فيديو بوحديتها باذن الله. شجعوا كليكيو على جيم ولا ابوني باش تعمل فائده للجميع ان شاء الله. بون كوراج اي ابيانتو. الله يعاونكم. كنتمنى ان هذا الدرس يكون في يعني في حسن الظن ديالكم وتكونوا فهمتوا الفكره جيدا. وهذا الدرس جد مهم وغادي يتحط لكم حتى هو في الامتحان ان شاء الله. الله يعاونكم.